افتح الميوت. كيف حامد؟ انا مفتكر ان السؤال اللي مالي انا. طيب انا ما عندي مشكله، انا اوصل لاي مساعدات لاي حته في موجوده في جبل مره، ما عندي مانع. لا الحته دي المنطقه اللي انت بعيد منها دي، هل انه انتوا مندوبكم ده موجود هناك ولا مندوبكم ده برضه سمع قالوا له؟ موجود. بس في المنطقه في نفس محل الحدث؟ لا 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 لا، في نفس محل الحدث. طيب ما هناك ما في شبكه ولا في طريقه يتواصلوا معه هسه كده؟ لا ما في شبكه، مشى عمل لغاء ورجع لمنطقه بتبعد منه ساعتين، هذه ما موجود شبكه في محل الاحداث. بيرجع سوني بعد ساعتين، يمكن يكون 4 ساعات مشي وجاي ساعتين. مشي وجاي بالرجلين يعني؟ بالرجلين لا لا، مواصلات ما في. عربات ما بتقدر تمشي هناك، ما الطرق كلها كده؟ لا كلها طرق وعرة، عبارة عن بس دواب عادي ومشي بالرجلين، ما في الحتات كلها وعرة. طيب اذا بدات المبادره الشغل ده يلحق كيف يا جماعه؟ شفتوا؟ أول حاجة الشغل يتم بتنسيق بالإدارة المحلية الموجودة، أنت ذكرته إنه في جهات إنسانية معروفة موجودة على أرض الواقع، كويس. يتم التنسيق معهم. طيب انت كده اعمل تنسيقك وامشي للجهات المعنيه وامشي للمكاتب الموجوده، المناطق دي برضه شوفوا الناس المسيطرين عليها هم، ما كلها في تمام. صح؟ حركه الجيش تحرير السودان جنرال عبد الواحد مش؟ السودان عبد الواحد. نعم في حركة الجيش تحرير السودان عبد الواحد. تمشوا تجيبوا تصديق، عشان نحن قبل كده وقعنا في مشكله زي ده، تمشي تقعدوا مع الناس دي توروهم دايرين تعملوا شنو، وبكره نعمل المبادره. راي شنو؟ اتفقنا؟ ونعمل لها هنا ولا هناك نظام تصديقكم كيف؟ برضه دايرين نعرف كده، ورينا هنا. هنا الموجود في المبادرات بتختار الجهات المعنيه الموجوده اللي هو الشؤون الانسانيه، بعد ذاك بترتب بتشوف الحاجات اللي هي جايه شنو، واللي انتوا عايزين تعملوا شنو، بعد ذاك يلا هو بتاخذ التصريح بناء على الخدمه اللي انت بتقدمها حاليا. لكن احنا موجودين هسه في جبل ماخذين التصريح بتاع العمل بتاعت المبادره، تقريبا لنا سنه شغالين في العمل الانساني، ما عندنا مشكله، لكن باعتبارها تنسيق بيتم منا العمل الشؤون الانسانيه الموجوده في المحليه تقولوا. خلاص انت قوم بدورك ونحن نعتمد على الله وعليك، وشوف الشباب اللي هناك والشاب اللي قاعد معنا تحت ده برضه الناس تشوف برضه نفرين ثلاثه، ايمان نكبر الكوم، نكبر الكوم، بعد ذاك الناس تيجي والناس تتفق على الرقم حقكم ده، وبعد ذاك شكلوا لجانكم خلونا نمشي لقدام. رايك شنو الزول اللي قاعد تحت في باريس ده؟ انا نازل والله يا اخوي، عندي موضوع ثاني. سلم له كثير. و آسيا الخليفه بيسلم لك كثير. قول لها الجيش اللي هو جري دق لها. قال لك اللي هو جلد دق لك؟ والله لا دق لي اللي هو جلد، لا دق لي اللي هو كلام. قال لك لا دق لك اللي هو جلد ولا دق له اللي هو فرش. كويس بعد الله يبارك. يا محمد كيف حالك؟ ايوه شن حالك؟ ان شاء الله طيبه. ما كلك وينك؟ ربك كيف ربك مبارك. كأنك معدي عقارب. عيالي ما عندهم عوجه والله العظيم. كيفكم الليله؟ الحمد لله رب العالمين، مبسوطين وكاسحين وماسحين. وابو الجيك كيف؟ يا دول انسى ساكت، السناد الامس ما كسحناهم فجقناهم، حرقنا لهم عرباتهم واستلفنا عربات ولسه عجوزة قاعده في محلها، زول جي رفعها ما في. ما ثاني جثث زيت، انت ما عندكم كيلدين ولا ايه؟ انت عليك الله الصادق ده انا خسته ولا شنو؟ انت هناك اتكلمت اسي وجاي مش كمرض الصادق ده يهو ذاته؟ هاي مش اسمه الصادق؟ اسمه الصادق هاي. ماله؟ خش لي واحد لا خش لي شايفه لي هنا تليفون من واحد اسمه الصادق، لكن شغله زي واتساب كده كمرض الصادق شايفاه خش هاي ما خلاص ارجع كده ارجع له في اللايف ده، عامل ميوت ارجع له دقيقه، عامل ميوت بس، عامل ميوت كده ارجع له وارجع له. دي ما مسلخفه، ما بتعرف ميوت، ما مسلخفه. لا وعليك الله يا حامد وعليك الله يا حامد انا نستلغف ده، انا بتان فضيت من دق السلاح ومن فتك الجنجويد لمن نقعد نستلغف، السلغفه دي دار لها راحات وشرب المي بارد.
هسه انت كده خلينا من الكلام ده، انت كده هسه ظبط الامور دي وارجع وقت الميت بعدك نديكم فرصه. طيب يا شباب، يا شباب شباب كاميرا القاعد تحت ده واخونا الفوق بتاع المبادره، يا جماعه نحن ان شاء الله وللناس الموجودين هنا الشغل ده هنبداه بكره. واذا لقينا ناس بدوا، اسمعوا كلامي ده كويس، اذا لقينا ناس بدوا قدامنا ما هنكسر ظهر الناس، نمشي كلنا نمشي مع الناس. اتفقنا يا جماعه؟ نكونوا صادقين عشان ما نتشطح. لو لقينا ناس بدوا هسه انا ما لقي زول من الصباح فتشت انه نلقى ناس بعدين عشان نساعدهم، ما لقينا. كيف ما لقينا ده بنعمل فيديو بننزله هنا، الناس بتجي. الشغل اللي بنعمله في الرقم بتاعت التيك توك في بنكك دريكت، في بنكك دريكت ما يعني نعمل شيطان ها. بدون مقاطعة حديثة، يعني اعتقد انت اول زول يعني قمت يعني بالمعلومة دي وبالكلام. كويس انا شاكر ومقدر يعني جدا يعني، فنحن معاك يا حامد، يعني على الاقل هنا بس دايرين عشان نساعد الناس اللي جوا الموجودين زي ما انت حكيت في كويس بداية حديثك. كويس. فوقت ما خلاص انت جهزت يلا وكلمت انت هسه انا برد لك المتابعه، هسه اذا برد لك المتابعه خلص اعمل لي رساله، اعمل لي رساله في الخاص. كويس، بعد ما تخلص اعمل لي رساله في الخاص، خلينا نتلاقى بتاع المنظمه ذاته كلنا كده، خلونا نتلاقى تحت بعد اللايف ان شاء الله بمشيئه الله، وخلونا ننسق سوا. لو فعلا وبعدين نشوف ناس يا يايلون، نشوف الناس الموجودين كلهم، الناس دي كلها حنجيبها عشان الشغل ده يكون يا جماعه بمسؤوليه تامه، وكلنا كده نقوم بالموضوع ده كلنا مع بعض. ولو لقينا في شباب والاخوان دي اللي لقينا عملوا مبادره كمان احنا كمان نمشوا معاهم. لكن انا والله من الصباب بفتش ما لقيت، الناس دي كلها بس بيجي بلقاها بتتكلم، بس بيجي تحت بلقى الناس بتتكلم، ففي حوجه الكلام ما بحل شيء. ده رايي الشخصي طبعا. يعني بصراحة انت برضو ممكن يعني عندك اعلاميين كتار تقدم الخبر ان الاعلاميين شاء الله، يعني ربنا يساعد، يعني ان ربنا شاء الله يساعد. بتقبلنا. تمام، شكرا لك. ان نعمل شاء لك الله تساعد ان شاء الله ونلتقي. خلاص ان شكرا. شاء الله. ميرسي، شكرا. ناس المنظمه ربنا يحفظكم وربنا يكتب لكم في ميزان حسناتكم. برضو انت برضو اديني رقمك الخاص عليك الله ضروري هسه بعد شويه. تمام يا مستر حامد، انا عندي رقمك ويمكن سلم تكون للاهل الجنب متواصل. البيت، الاهل طيب الجنب تمام، البيت سلم عليهم، يصل. تمام، سلم تسلم، عليهم كتر كلهم، غيرك. كلهم يعفوا علينا بناتنا وامهاتنا وخالاتنا واخواننا وابنائنا. يا اخي تحياتنا لكم والحب لكم كده، ربنا يحفظكم في الدارين. تمام، ربنا يحفظكم. شكرا يا حامد، وعندي رقمك بتاع طلبات. خلاص عليك الله عمل ليتك ضروري. ها تمام كويس، تمام. شكرا جزيلا. طيب في زول قدم قس يا جماعه، بعد ما نمشوا على الفتك والمتك، لكن كده نجيبوا زول قدم قس عشان عندنا كلام ممكن عنده راي. فهد يورانيوم، مرحب. افتح المايك يا حامي، السلام عليكم. المايك ما فاتح. لا لا، قافل عندي هنا ما ظاهر لي. ليه تهتم صوتك؟ انا سامو ده. ايوه بس انت تسمع الصوت لكن انا ما شايف المايك. المايك ده ما هو في خاصيه بتاعت التيك توك اللي تضغط في صورتك كده، اضغط في صورتك انت عملت مويت كده، انت فتحت المويت صح؟ شايف كده كويس. اي على اي حال انتوا بتعمل دعوه بتاعت مساعده بالنسبه للناس اللي حصل لهم انزلاق جبلي في جبل مره، نتمنى سلامتهم، ولا بتعمل حاجه ثانيه؟ اذا ديل ناس جبل مره كويس، ده عمل انساني كويس. وهي حقيقه الان المعلومات متضاربه، ومعروف في ناس بيقولوا الميتين المستشهدين 1000، وفي ناس بيقولوا اقل من كده. على اي حال ما بيهمنا انه نتمنى التعازي موصوله لاقربائهم واهاليهم هناك والمواثلهم، ونتمنى سلامتهم. على اي حال ده عمل خيري كويس، نتمنى لكم التوفيق، ونتمنى الناس تجيب فوق يعني. كتر الف خيرك، شكرا يا فهد. شوفوا يا ناس، المبادره دي الزول يجينا بيه جلابيته زي ما جانا فهد ده. فهد يورانيوم ده شغل دعم سريع ودعمي طبعا، لكن انا هو اي زول سكه ما قاعدين نتلاقى، ما تلاقينا من طلقه الاولى الكودي، ما تلاقينا اي زول شاهد في شغله. ده عمل بتاعت خير فقط لاهلنا في جبل مره، ما عنده علاقه باي حاجه ثانيه. واي زول داير يجيني بجلابيه سياسيه ما تجيني في الموضوع ده بالذات، وبنفته بكره ان شاء الله بكون فاتح. ولو لقينا برضه هسه برضه باكد، لو لقينا ناس بدوا
المبادره دي حتى في كلامي ده لو في ناس بدل طوالي شالوا كلامي ده ومشوا بدوا حنكون من خلفهم. الكلام ده يقع للناس ونمشي للمتك. اتفقنا يا جيش؟ اتفقنا يا شباب؟ يا شعب يا سوداني؟ ما عنده علاقه. شوفوا الكلام ده ما عنده علاقه بعمل سياسي. اللوي ميرسي اوكي تمام خلاص. باذن الله بعد اللايف ده انا هتصل بجزء من الاخوان والولد الهسي والولدين اللي قاعدين بتاع المبادره وغيره، وهنشوف كل الناس. انا ما هفرز زول زي ما قلت لك، والمنصه عمل خير. ممنوع لما نفتح تيجي تتكلم لي في السياسه. انا ما بيهمني لونك السياسي، بيهمني عملك الانساني فقط. انتهينا منا. السلام عليكم، السلام ورحمه الله. هسه كده خلاص